يو السلام عليكم ورحمة الله، معكم كريجو، رجعت لكم بفيديو جديد. أول حاجة ما تنسوش اللايك واشتركوا في القناة. I'm the leader of the وصلوا pack. أكبر عدد ممكن من اللايكات ووصلوا القناة 500 مشترك. كيف ما قرأتوا في العنوان، كيف I'm the تجيب leader of the الشراكة pack. في لعبة فري فاير. خلونا نبدأ في الفيديو. أول حاجة تمشي لأي بلاصة ولا أي تطبيق يعطيك صور، كل الصور اللي تحتاجها. تكتب بانر الشراكة أو تجيبها من أي مكان، تجيب بانر الشراكة من أي مكان وتكتب بانر الشراكة فري فاير بالشكل هذا، يطلع لك البانر. تهز البانر وتلقوا اسم الابليكاسيون هذه في الوصف. تهزوا البانر تحميل، بعد تمشوا البلاي ستور، تصبوا اي في بي ان، تصبوا اي في بي ان باللي يكون. انا باش نصب الفي بي ان هذا لخاطر هو باش يساعدني برشا، واللي هو هذا. ومن بعد نمشوا نعملوا كونت جيميل جديد، نفعلوا الفي بي ان بالشكل بعد ما نكملوا هيك كيف ما تشوفوا كونت جيميل في بي ان. ومن بعد نمشوا نقرصوا هذه، نوافقوا اوكي. ومن بعد نبدلوا الصورة نتاع الجيميل اللي عملناه، نبدلوا الصورة ونحطوا صورة البانر الخاص بالشراكة، او تقدروا تحطوا اي صورة خاصة بكم وتطلع لكم في اللعبة بالشكل هذا. تمشوا لهذه، من بعد تقرصوا هكا بالشكل هذا وتقرصوا الوسطانية. بالشكل هذا باش يطلعوا لكم كل الصور اللي عندكم في الهاتف، وتدخلوا هيك تحطوا اي صورة حاجتكم بها بالشكل هذا. بعد تقرصوا نيكست، بعد تقرصوا سيف بروفايل، بعد تدخلوا اللعبة بالشكل هذا هيك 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 هيك. بعد تحطوا الجيميل اللي عملتوه جديد، تحطوه بالشكل هذا، تحطوا جيميل. اول ما تدخلوا لازم تدخلوا بارامتر تتأكدوا ان السيرفر من اندونيسيا. بعد تدخلوا الخزنة وتمشوا للملفات اللي فيها اللوجو فيها بانرات وفيها كل شيء، واللي هي هذه الملف الشخصي. بعد تدخل هنا تلقى هذه، تقرص عنها 3 مرات وترجع لهذه وتعاود ترجع لها، تلقاها بانر الشراكة او اي صورة تحب تحطها. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش اللايك، واسف على جودة الصوت لان صوتي واطي لان التسجيل على الساعة 2 بالليل. وبيس.